السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود من قناة الأنمي السوري. اليوم بدأ درس جديد لتنصيب كالي لينكس. طبعا في الدرس القديم شرحت كيف تحميله وتحميل فيموير 10. طبعا أنا قبل كنت أقوم بعمل شرح تنصيبه، فتخيلوا قد تم حذف الفيديو حذفا نهائيا من الجهاز. البرنامج التصوير أصبح فيه عطل. أنا ما قمت بإصلاحه والآن نريد أن أشرح لكم. أول شيء، في الدرس السابق كالي لينكس للمبتدئين مقدم الدورة شرحت تحميل البرنامجين. الآن نقوم بفتح الفيموير. لحظة، فتحت نافذتين. تمام، تقوم بالضغط هنا ونيكست واختيار نسخة الايزو التي قمت بتحميلها، ولينكس وابنتو 64 بت ونيكست. والاسم هذا هو الاسم، ركزوا. ونيكست، وهنا نعطيها 30 افضل، عفوا، ونيكست. وهنا الرامات، بس انا اعطيه، حاول انك تعطيه اكتر من واحد. وفينيش، وستارت. الضغط هنا يعني يبدأ التحميل. طبعا انستال، لا انصحكم بجرافيك انستال. في الدرس الجديد كيفية تنصيب جدار الحماية وفتح كل البورتات المطلوبة. اللغة انجليش، وهنا البلد نتركها، ولغة الكيبورد هنا عربي، والتحويل بين العربي والانجليزي الشيت الت. وننتظر. سوف أقوم بإيقاف الفيديو بما يقوم بالتحميل. سوف يقوم التحميل عدة مرات يعني. تمام أخواني، قام التحميل عدة مرات ونشر حال. هون اترك اسم حال أكواس، وهون الدومين حط مثلا على سبيل المثال اسمك، وانتر. الباسورد لازم تحفظه أخي الكريم، ضروري تحفظه عشان تدخل على الكالي. وكونتينيو، وأيضا الباسورد. كونتينيو، وانتر. وانتر، انتر، انتر، وانتر. ونقوم بالضغط على يس. والآن سوف تأخذ منك وقت طويل جدا، لذلك سوف يتم إيقاف الفيديو. طبعا اخواني بيحمل. طبعا الشاشة صغيرة لو بنلاحظ، حتى لو تنصب راح تضل صغيرة، وما راح تنسق وتلصق وتنقل ملفات بين الويندوز والكالي. لكن انا عندي الحل، مقدم الحل من شركة كالي لينكس. الأوامر هاي نكتبها وتكبر الشاشة وبإمكاننا نلصق، يعني
اول شي هي ما هي مدونة ولا شي. هاي شركة كالي لينكس اللي صنعت النظام بالكامل، اللي صنعت الباك تراك وكل شي، وتطور الباك تراك ووصل لكالي لينكس. وملاحظة يدعم فقط الفي ام وير. في ام وير بليز اوبن. تمام اخواني، لا اريد ان انا اطيل عليكم في الفيديو، سوف يتم ايقافه. قربنا على الانتهاء، 60. سوف يتم ايقاف الفيديو الى حين ما تصبح 90. اخواني لقد بقي القليل، لا اريد ان اطيل عليكم وسوف اقوم بايقاف الفيديو. والان اقوم بالضغط على يس. لا نختار اي شيء، نقوم بالضغط على كونتينيو وسأقوم. وصلنا لمرحلة تقريبا الأخيرة. مجرد ما ضغطنا يعني تم تحميل آخر شغلة، هتطلع لنا شاشة زرقاء مجرد 10 دقائق فقط إيقاف الفيديو، تمويه فقط. بعد الشاشة الزرقاء فجأة راح تلاحظ انه صار يحمل. وانت معنا غير تنظر فعل البوت بالجهاز البيوس. اغلب الكل بيعرف البيوس. راح اوقف الفيديو لاختصار الوقت. راح يطلع لك هاي الكلمة، نضغط على يس، نختار الخيار الثاني وانتر وننتظر. اقوم بايقاف الفيديو لاختصار الوقت. راح تطلع لنا النافذة، نضغط على انتر وراح اوقف الفيديو لاختصار الوقت. اخواني بعد التحميل فجأة هيك راح يصير، تنتظر هنا لما يتم العد. ركزوا هنا اخي عند الماوس. يتم الفتح. وكمان راح نشرح في الوقت هاد كيفية تكبير الشاشة والنسخ خلص. ننتظر، مادام طلع لك السهم الأسود يعني ينتظر. اليوزر نكتب روت اجباري يعني رد من الشركة، والباسورد اللي انت حطيته. انتظر. اول مرة راح تكون الدخول بطيء شوي، بس تاني مرة بيدخل بسرعة منيحة وراح يعجبك ان شاء الله بعد تكبير الشاشة طبعا. تمام، هذا هو النظام كالي لينكس. الآن نتوجه إلى موقع كالي لينكس، نقوم بكتابة هذه الأوامر هنا. نفتح التيرمينال، نقوم بالضغط عليه. تمام، هي الأوامر. تمام اخواني، لحظة. تمام، وانتر. انتظار، انتظر شوي. تحميل. تمام، انتهى.
الآن نقوم بكتابة هذا الأمر. هذا لحظة. وانتر، ونقوم بالضغط على هذا اليو وانتر. وانتصر اخي الكريم. لحظة، لو اوقف الفيديو بس اشوف يعني كم دقيقة صار الفيديو. 27 دقيقة ثانية. عاد نستنى. هي اقترب من طبعا الدرس الثاني اهم درس راح يكون تقريبا تنصيب جدار الحماية وفتح البورتات اللي تقدر تشتغل فيهم. والله ما بدي يتعدى 15 دقيقة راح اوقفه. تمام اخي، حتى اعطيك هاي الكتابة الحمراء كأنها عم ابتدي عم اشرح لك. حتى هاي الكتابة انه اكتب يعني خلصت. تمام، هذا الامر ريبوت، هذا وظيفته اعادة تشغيل والضبط. نحن نكتبه. ركز يعني خلاص نكبر، ما عاد نحتاج الموقع. ريبوت وبسم الله وانتر. اعادة تشغيل. راح اوقف الفيديو. هات التسجيل حكيت لكم يعني روت نيكست والباسورد. وننتظر بما تفتح. ما بدي فيديو خط 12 ال 15 راح. تمام اخواني، فتحت. نكبر الشاشة ونح نلاحظ انه يعني صار واحد بيستخدمه هو مرتاح. تمام اخواني، تمام. واتمنى يكون استفدت اليوم وتنصب معاكم النظام. والدرس الجاي تنصيب جدار الحماية وفتح البورتات المطلوبة للاختراق. والله السلام عليكم.